وملي قلت لكم هاد الدراري، هو انه بغيت نهضر لكم على واحد المسالة اللي vraiment كيعانيو منها بزاف ديال الدراري، هي ديك القعدة في القهوه. القعدة في القهوه، ماشي القعدة ديال تمشي دابا تحتاسي القهوه، فهمت؟ تمشي دابا ديك الصاد تشرب قهوة تمشي تريني ولا تمشي للخدمة ولا تمشي لشي حاجه. لا، راني على القعده، تبقى كاع النهار مجموع في القهوه. هاد القضية هادي راه ماشي تنهضر، هادشي راه عن تجربه، ماشي تنقول شي حاجة اللي خاوية ولا تنهضر زعما غير شي واحد عاود لي. هادشي عشتو، vraiment عشتو في واحد ال période في حياتي، اللي واحد ال période اللي طويلة في حياتي. قاعدة في القهوة اللي تدوم لواحد 4 السوايع، 5 السوايع، 6 السوايع، ضياع ديال الحياة. و vraiment الدراري ضياع ديال الحياة، لأنه ما تستافد حتى شي حاجة. تبقى النهار كله وانت قاعد تهضر، يا تتلعب الرامي، يا تتكيف الاعشاب الطبيه، خصوصا اصحاب الاعشاب الطبيه. هذاك ثاني مشكل، مشكل، vraiment مشكل، لانه تتلقى راسك 3 سنين ولا 4 سنين وانت في نفس ال position، في نفس البلاصه. حتى دوك الناس اللي تيكونوا قاعدين حداك، تديرها تلقاهم باقيين حتى هما هما هما، حتى حاجة ما تبدلات. والقهوة اللي تيكونوا فيها الاعشاب الطبيه، حتى فاش دير هكاك تتلقى حتى الكراسة باقيين هما هما، البريصه هي هي، تتلقى كلشي هو هو، بحال تيكون stoppé فيها الزمن، الزمن تيتستوبا في هذيك البلاصه. وهذا مشكل كبير، وهذا المشكل هذا تيعانيو منه بزاف ديال les jeunes، سواء كانوا خدامين سواء ما كانوش خدامين، لانه احنا نهضروا على الناس اللي ما خدامينش دابا. خلينا غير في هاد الهضرة هادي اللي تنقولوا فيها دابا. هاد الدراري قالوا لي دابا في الشاط، فهمتي كيفاش كانوا داكشي، قلت لك نخليو هاد الدراري على حساب باش نبقاو غاديين داكشي تراتبي. دابا كاينين بزاف ديال الناس تيخرج مثلا من الخدمة ديالو مع 4 ولا 5 العشيه، تيمشي للدار، سوا كان مزوج سوا ما مزوجش، تيمشي تيعالج هادشي. لا ما عالجش تيتزنقه، فهمتي؟ تيمشي تيدخل في آلة ولا هذيك القهوه، تما بقى يا اما تيهز الوراق ديال الرامي، حيت الاغلبية الناس اللي تيطولوا في القهوة يا اما ماشي تيبقاو يا اجموع ولا يا اما الرامي، يا اما كارطه حبل باند، يا اما الاعشاب الطبيه، والقلائل اللي تيبقاو مجمعين. ولكن ما يمكنش يبقى مجمع 4 السوايع. داكشي علاش تيحاول يضيع الوقت ديالو بحال هاد اللعيبات هادو. الاعشاب الطبية راه جوج ثلاثة تلقى راسك ضربتي 3 السوايع، 5 السوايع، فهمني؟ ما تعرفش كيفاش داز الوقت. الرامي كذلك، واحد 14 71 في 14 71 اخرى. الدراري صحاب الرامي راه فاهميني علاش نهضر، الناس ديال الطلاج. انت لقيتي واحد 4 السوايع، 5 السوايع مشات. Donc راه نهار كامل ضاع، يعني ما درتي فيه حتى شي حاجه، بقيتي غير تتلعب، فهمتي الدراري اش تنقول لكم؟ وهادو vraiment des problèmes اللي تيعاني منهم بزاف ديال الناس، وتتلاقى معاهم في بزاف ديال البلايص، وتيجي اش تيقول لك اودي راه ما كاين ما يدار، راه الملل، راه غلاضيت، راه كذا، راه مرض، راه هذا، راه هذا، راه dépressif، راه عندي كذا. ولكن المشكل مناش هو؟ من هاد القضيه، لانه تتولي عايش في واحد ال loop، واحد la routine، تبقى عايش فيه النهار مجموع، وماشي نهار مجموع، سنوات مجموعه، فهمتوا الدراري؟ لان خصوصا ال loop ديال الاعشاب الطبية وال loop ديال الرامي، لانه القهوة بحال واحد المتاهه، تدخل ليها ما تبقاش قادر تخرج منها، تدخل تتبقى لان خصوصا القهاوي ديال الحومات الشعبيين، وانا لانه مثلا في قهوة في بلاصة اخرى تتمشي تتريح، فهمتي؟ لا خطاك تشرب واحد القهوه، تتنوض في الاتك ربع ساعه، نص ساعه، ولا في شي حدا شي بلاصه، في حدا شي بحار، ولا في شي بلاصة اللي زوينة مع العائلة مع كذا، واحد السويعات المكانه. Mais اللي تيكونوا في وسط الحومه هذوك تتولي بحال تولي القهوه، ما تبقاش القهوة راه كقهوه، تتولي قهوة دار، واش فهمتوا؟ انا في واحد ال période فاش كنت باقي ديك الساعة تنقرا في واحد المدينه، القهوة اللي كنا تنريحو فيها ديك الساعات مع مثلا تو PC، الويفي ما كانش في الدار، تبقى كاع في قهوة النهار مجموع بطبيعة الحال. خصوصا لا ما مشيتيش قريتي في العشيه، تسليتي هذيك 4 السوايع د العشيه وبقيتي ناشر لك التيدا في القهوة تما من شي الوحدة ولا الجوج، سير عليك مولانا حتى 8 ولا 9 الليل، تدربي تسد القهوة وتولي تدخل وتتخسر مع، تعشر مع السرباج، تعشر مع مول القهوه، تعشر، تولي بحال شي عائلة تما. تتولي توصل بحالك. وصلنا لدرجة انه ولينا ندخلو تنطيبو في الكوزينة ديال القهوه، فهمتو؟ يعني تتولي صعيبه. انت جايب PC ديالك، انت قاعد، ولكن راه ما تدير فيه والو. دا عندك بقيت تشوف فيه، تيليشارجي افلام والسيريات الليل، فهمتوا الدراري؟ تخرج تكيف الاعشاب الطبية ولا لا سميتو، تعاود ترجع تبقى ساعي مع داك ال PC، تضحك مع الدراري، كا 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 كا. لك اسكا هي 6 السوايع، 8 السوايع، 7 السوايع مشات بدون حتى شي فائده. وهادشي تيعانوا منه حتى ناس كبار، وهذا مشكل اللي كبير، لانه كاينين الناس اللي كبار ومزوجين وعندهم وليدات، تلقاه النهار كله هو قاعد في القهوه، نهار مجموع هو مخشي في هذيك القهوه، ما تيخرجش منها. وهذا الشيء تعطيك واحد الدليل على انه الانسان ما تيكونش مرتاح في داره، وهذا مشكل كبير، لانه واش اللي تيخليك تهرب اصلا لهذيك القهوه؟ دابا فاش تكون دري مثلا ولا تكون تتكيف، باقي ما مزوجش، ما حتى شي حاجه، تبدا تهرب منها لانه ما يمكنش تقعد في داركم، لانك ما يمكنش دير بزاف ديال الحوايج في الدار، donc غادي نهرب للقهوه، هي فين غادي نكون مرتاح. والعكس كذلك، الانسان اللي تيكون مزوج، طلع عليه مرتو في راسو، ولادو، كدا، المشاكل، تيدخل تيبدا تيلقى داك التخربيق في الدار، هذاك الهلوسه ديال سير جيب هادي، سير جيب هادي، الصداع، الدراري، هادي، اللهم نمشي للقهوه. donc القهوة تتولي بحال قلت واحد الملاذ اللي تينسى فيه بنادم المشاكل ديالو، تينسى اش واقع. وهادشي تيوقع حتى للدراري اللي في الفترة ديال تيكون مريح، ما تيدير حتى شي حاجه. ما نهضروش على هادو، فيهم جوج ديال الاقسام. كاين واحد النوع ديال الناس اللي هو تيختار لراسو هذيك الحياة وتيدخل في هذيك ال loop وما تيقدرش باقي يخرج منها. تيكونوا والديه شوية ميسرين ولا كذا، تيدوروا معاه، فهمتي؟ فلوس قهوه، فلوس كذا، تيبدا تيريح، donc راه tranquille، donc راه عايش الحياة هو في هذيك القهوة، ناسي فيها الهموم ديالو، فهمتي؟ تيريح، هادي الأعشاب، إنسان في الجوج والرامي والمسائل، النهار كله في القهوة، تيجي في الصباح يعاود يمشي يتقصي في دارهم، يعاود يرجع في العشية تاني، يعاود يمشي يقصي في دارهم، يعاود يرجع. وهادشي راه تيعيشو بزاف ديال الدراري. دابا تكون تسمعوني الدراري، راه غادي يتفقوا معايا. واخويا سوطامبا، واش brother، ça va؟ واش هو هذاك؟ thank you bro. قلت لكم الدراري، وكاين واحد النوع اللي تيريح في القهوه، mais تيكون في dépression اللي كبيره، تيكون ما تيكونش لاقي خدمه، ما تيكونش بزاف ديال الحوايج. thank you bro. GG GG، ياك يعني الاوه كلشي هو هذاك، حتى شناك brother. والله قلت لكم كاين واحد النوع في الدراري اللي تيكون عايش في واحد dépression، تيكون تيبغي يهرب من الدار، تيكون تيبغي يهرب من بزاف ديال الحوايج، donc تتكون تتبان ليه القهوة هي واحد الملاذ اللي تيحاول ينسى بها. وبزاف ديال الناس تيقولوا شو داك السيد، راه ما باش يخدم، ما باش يدير، ما باش كذا، واخا هو راه ما كراش، mais هذيك ال dépression تتكون فيه ما تتخليش ليه هذاك الجهد باش يبيدالي، لانه تيكون حاكمو هذاك l'entourage. وفاش تيحكمك l'entourage، بحال تتخشي رجليك في واحد الغيس، فاش تخشي رجليك في واحد الغيس، ديك الغيس اللي تيجر، صافي تتولي صعيب تخرج هاد الرجل، تبقى تعطر فيها هكا، وخصك تجبد هاد الرجل هكا باش الله تخرج من، وصعيب، ما عندك بيت تجبد، ما عندك تزيد عاوتاني تهبط. يعني ما خصكش تتحرك، ولا ما تحركتيش تما تتبقى. يعني الانسان في هاد ال cas هذا يستحسن انه يبدل، اما يبدل l'entourage فين عايش، لانه l'entourage وخصوصا المدينة فين تيكون بنادم صعيب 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 صعيب، الا ما كانش واحد النوع نتاع الناس اللي تيكونوا اصلا ما طاحش في هذيك ال loop، ولا قدر انه يخرج منها، وقدر انه تكون عندك القابلية تاع انه يقدر يقعد في دارهم هانيه، tranquille، ما تكون مرتاح في الدار. اما اللي ما تيقدش يكون مرتاح في الدار، صعيب صعيب، خصو يبدل، لانه شو باش تبدا تهرب بهذيك الطريقه، خصوصا كما قلت لكم من القهوه. الضياع. Vraiment vraiment صعيب والله صعيب، لانه باش تنقول لكم على هادشي، انا عشت هاد القطعة هادي الدراري، والله عشت هاد القطعة نتاع تندوز النهار كله في القهوه، تنلعب الرامي النهار بجموع، تلقى راسي تنقول غدا بغيت ندير، ما تندير والو، السيمانة الجاية بغيت ندير، ما تندير والو. تنبقى عايش في واحد ال loop اللي النهارات تيتعاودوا، تبدلوا فيهم غير الحوايج نتاع الدراري اللي معايا وحوايجي انايا. مرة نجي لابس تيشيرت كحل، غدا لابس تيشيرت احمر، وهذا لابس تيشيرت خضر، هادشي تيتبدل. القهوة اللي تنشرب هي هي نيت، لانه نفس البريصات. حتى هذاك من القهوة حتى هو تلقى عايش نفس هذاك ال loop معاكم، حتى نتوما حتى هو تلقاه مريح معاك، حتى هو داكشي اللي تيدخل الله تيعيش به، حتى هو عايش نفس، ما تيطور حتى في شي حاجه، لانه ما كانش علاش غادي يطور، لانه هذوك ال clients اللي تيكونوا عنده، تيكون عنده واحد les catégories من الشيابن، دراري بيطاليين مريحين، دراري تلقاهم خدامين، ولكن كما قلت لك مع تيسالي خدمتو تيجي لتما، ما تيديرش شي حاجة اخرى، شي activité اخرى، ما تيدير حتى شي حاجه. وهنايا تلقى بزاف تاع الناس ما تلقاهمش مثلا ما تيترينيو، ما تيديرش واحد l'activité اخرى اللي مزيان للصحة ديالو، مزيانه للعقل ديالو. علاش تلقى الاغلبية نتاع الناس تتلقاه ندوز واحد ال période كبيرة في القهوه، تلقاه وصل 50 سنه، تلقاه غالبا تيكون تيعاني من بزاف ديال الامراض، اللي منهم السكر، اللي منهم ال tension، اللي منهم بزاف ديال الحوايج، لانه هو اصلا النهار كله هو قاعد ما تيتحركش. حتى الا بيتحرك، كما تتلقاه عنده شي موطور ولا شي طوموبيل، ولا تتلقاه اصلا الدار حدا القهوه، فاط فاط تيمشي وتيجي، ما تيتعلمش شي حاجه، لانه الوقت ديالو كامل تتلقاه في الرامي وفي الاعشاب الطبية كي قلت لكم، ولا بدون اعشاب، التدخين عادي. Donc تيزيد الانسان تيبدا تيهلاك القعدة وسط هذيك القهوه. اصلا تيكون واحد l'entourage اللي في شكل، فهمتي، الدخان هادي، تكون vraiment صعيبة القضيه، تكون vraiment صعيبه. درت الدراري هاد stream، ما عادش نطول فيه، لانه فيديو باش نهز الفيديو ونعاودو نلوحوه في يوتيوب. داكشي علاش دويت في هاد المسائل هادو. تنشكركم و نقدروا نبدلو ال catégorie، نقدروا نصيفط لكم lien الدراري الا بغيتو تطلعوا عندنا في تويتش، الا نستريمي دابا في تويتش، حيت هنايا الدراري مبقيتش غادي نستريمي ال gaming بزاف، انا نستريمي في تويتش. هنايا راه des sujets بحال هكا. دابا راه دابا غير كمقدمة، البلانات اللي عندو نديرو، يبداو يريحو معنا دراري يكونوا معنا دراري هنايا، مرة يكونوا معنا دراري في ديسكورد اللي غادي نبداو نناقشو بزاف ديال les sujets كما قلت لكم، وفي نفس الوقت غادي نبداو نديرو لعيبات اخرين من غير ال gaming. ال gaming غادي نخليوه في plateforme اخرى. كنشكركم الدراري بزاف، thank you, thank you so much الدراري.